سمحي لي الفيديو كيتقطع. هذا اليازير درتو في الماء سخون، غادي نخليه تيبرد وغنضف به وجهي. هذا النظافة ديال الوجه، ديري به بحال ال gommage، ديريه في بخاخ ولا شوية ديال القطن ودوزوه على وجهكم مزيان وتخليوه تينشف في البشرة وتغسلوها وتنشفوها وديروا هذا الماسك الرائع من داكشي الرفيع. تبعوا الفيديو الا بغيتو تشوفوا اشنو درت فيه، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر الكبيدات. وما تنساوناش باللايكات ديالكم، اللايكات ديالكم هما اللي كيتعاونوا معنا باش يطلعوا لنا القناة، وراكم باخلين عليا بالتعاليق ديالكم وما كتشاركوش معايا. عندي معكم واحد الماسك رائع رائع من داكشي الرفيع. عندي هنا بيضة، الصفر ديال البيضة، عندي هنا نيسكافي، عندي هنايا زريعه الكتان. غناخذ جوج معلقات ديال زريعه الكتان، ها هما. غناخذ هنايا نيسكافي وحده، غناخذ الملح الصفر ديال البيضة، ها هو. عندي هنا اللبن غنحرك، الى جاتني خاطره غنزيد شوية ديال اللبن، ها غنزيد شوية ديال اللبن. عندي هنايا اليازير للتنظيف. خليكم معنا والكماله غتلقاوها في قناة مينا الغليميه، خالتي مينا الغليميه. الكبيدات ديالي دابا ها هو خلطته، الملح الصفر ديال البيضة بلديه، الا كانت بيضة بلديه كان احسن، ودرت شوية ديال اللبن، الا ما كانش اللبن كديروا الحليب، الا ما كانش الحليب كديروا دانون مسوس. دابا ها هو شوف الاقوام ديالو كيفاش دايرة، ها هي. غنديرو دابا في الثلاجة وغنخليه يبرد. المهم غنخلط معاكم مزيان. كبيدات ديالي دابا انا درت اليازير، ها هو يغلى غير شي شوية، ماشي يطبخ، غير يغلى يطلق داك سميتو التنظيف باش ننظف وجهي باش ندير الماسك. ها هو يغلى شي شوية وغنخليه يبرد، خليه تيبرد ونديرو في الثلاجة، ان خاصو يتنظف الوجه به بارد ماشي سخون. الكبيدات ديالي السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان، كلشي لاباس. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الكبيدات ديالي اليوم شاركت معكم واحد الماسك، ها هو رائع رائع من داكشي الرفيع. ها هو دخلوا الفيديو، تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، غادي يصلح لكم هذا، واقتصادي وكلشي عندكم في الدار وساهل، وكيخلي النضارة في الوجه وكينظف البشرة وكيجدد الخلايا ديال الوجه. هنا هذا اليازير، عندي هنايا اليازير، ها هو دابا هاد الماسك الرائع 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 زوين، ديروه ما تبخلوش عليه، راه هو زوين. واليازير راه كيجدد الخلايا ومزيان البشرة من داكشي الرفيع. اليازير ما تبخلوش عليه، دائما دائما ديروه، يكون عندكم في شي قريعه وتنظفوا به البشرة ديالكم، راه رائع. ولا عطيتكم شي حاجة انا كنكون موثوقة منها. ودابا بسلامه عليكم الكبيده، وما تنساونيش من اللايكات ديالكم، ودخلوا عندي القناة وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تبخلوش عليا وتعاونوا معايا في هذه القناة هذه، راه قناة كنجيب لكم داكشي زوين، وما تبخلوا عليا حتى بشي حاجة. ورشتكم ما كتدخلوش عندي وما كتشوفوش ليا الفيديوهات ديالي، شوفوا الفيديوهات راهما زوينين ورائعين رائعين الا جات على خاطركم. المهم الكبيدات ديالي بسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. و like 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 الا جات على خاطركم، الا جات على خاطركم. وبسلامه عليكم، ونتلاقاو مرة اخرى ان شاء الله.